علاش؟ علاش عارفين بحال الارهاب، عرفتي اش داروا؟ براكاونا جاو دوك المتمش. دابا قال لهم وقفوا، ما وقفوش وهربوا لي بالموطو. انا النهار الاول قلت لك يقول لك وقف وقف. لا دابا هذا فيش هرب. ماشي. اسكت اسكت اسكت، ما ماشي تهضرش. دابا ولا ما تهضرش دابا، اسكت، كنهضروا. هو تنضربك ولا شي بحال الكلب دابا. vrai. ايوا vrai، اسكت. تخلع ترجع عندي. واسكت اصاحبي، اسكت. تدير اصاحبي. انا قلت لك انا شوف البوليسي وقف، الا هرب شي بحال هز البيضه، بحال هز شي فردي ولا شي بحال بقيت كنطلب فين باش بوس يديك اخويا. شوف اش بوس انا دير والو، عمري يبقى يصور. والله غيتحيد الموطور، غيتحيد. لا والله ما لا نكذب ان شاء عليك. الله. غيتحيد الموطور. لا والله تحيد ما الموطور. غتصور، والله ما بقيتيش غتصور، غادي شي واحد غيتكلم لك غيوصل. غيتحيد. شي الصباح وقع ليا. حنا غنوصلوك، غير يجي شي واحد يوصلك مع الصباح. ها هو دار لهم فيديو كبيره، بوليسي صورهم. ها هو قال لهم باش نعقل عليكم، الا بقى صاق شي واحد فيكم هاد المرة ما غنهضرش معاه. انايا علاش؟ جوجكم، هو اللي قال لي انت وانت. الدراري البنات، تسناو السلسله. هذا هو النهار اللي كان غادي يكون للاسف النهاية ديال السلسله، وكان الشعب غادي يتشفى ويقول لك شتي راه ما يمكنش شي واحد يتبدل، ولكن الحمد لله هذا النهار داز سالم غانم. كنشكروا الشرطة ديال تايلاند، كانت جد متعاونه، سمحوا لهم على شي حاجة اللي ما خاش تسمح فيها، ما خاش تسمح فيها بشكل نهائي. وخا وصلت لواحد ال niveau كبير اللي تدخلت فيها قوة التدخل السريع، والحمد لله دزت سالمه غانمه بشوية ديال الطليب والرغيب، وعرفوا الهدف علاش كنا خدامين وكذا كذا، ولاش هما اصلا جاو لتايلاند وسميتو، وسامحوا ليهم. وهذا الشيء هو اللي خلى هذا ال impact الزوين طرا في الاخر. اما راه كان كلشي كنا غادي نطفيو الضوء وغادي نزلوا الكراج وسالينا. رانا البرق، رانا البرق اللي نشوفو. واخا تشوف الناس كيفاش كدير contrôle C contrôle V، ها ما تجيب من راسك شي حاجه. الشارع تفرجوا كيفاش كيدير contrôle C contrôle V، تبارك الله. شوف شوف، تفرجوا في كدا و70 يوم ديال كل واحد من الشباب شنو دار، l'histoire ديالهم، علاش خدموا. صوت الله شوية. علاش كلشي. ها انت شوف. ها هو ال produit ديالك. جهاز تصفيف اللحية الرجالي، سير على الله، سير نزل لي شويه. شوفوا الدراري l'histoire ديالهم، les produits، علاش خدموا، الدوله، كلشي. هادي كلشي. زوين، احصل عليه الان هذا هو الثمن اللي داير ليه انت. سير سير، طلع لي الفوق كاع، صافي معلم. هدا فين كاينه الدولة فاش كتبيع؟ كان هذا في السعوديه. السعوديه، صافي. الدراري البنات، كلشي، الدولة فاش خدموا، شنو ال produit اللي دخل لهم، شنو ال produit اللي ما خدمش ليهم، شو كلشي كلشي. قال لكم اربعه. الدراري غادي تسناو السلسله، راه فيها كلشي، ال e-commerce، الحياه، المشاكل اللي داروا هادو. الحمد لله شوية ديال المشاهد اللي صورهم ابراهيم من هادشي كامل، اما القصة راه حتى يعاودوها بجوج. داكشي اللي داروا كارثي، ولكن الحمد لله فيها رضات الوالدين ديالهم، وفيها شوية ديال الطليب والري، وفيها التعاون ديال الشرطة التايلانديه، داروا معنا الربط المزيان اللي ما عمر غادي ننساوه.